مش هتعدي. الفترة الصعبة اللي انت بتعيشها مش هتعدي طول ما انت بتحاول تثبت لنفسك ولكل اللي حواليك ان انا سترونج، مش حاسس بحاجة، مع انك انت ضعيف ومش عايز تعترف بلحظة ضعفك حتى بينك وبين نفسك. ربنا بيقولك وخلق الانسان ضعيفا، يعني عارف ان انت هتمر بصدمات ومشاكل وضغوط وابتلاءات، هتضعف علشان احنا نحتاج لربنا، لان احنا لو ما عندناش احتياج، ما عندناش شعور بالحاجة، مش هنلجأ لربنا. خلاص انا مكتفي بنفسي. كل ده عكس الطبيعة البشرية. الضعف مش خلل، ده جزء من تصميمنا احنا كبشر. فما تحاولش تثبت عكس ده. عيش ضعفك، عيش وجعك، عيش حزنك، علشان ده بداية قوتك مش بداية ضعفك. لا، الضعف فترة مؤقتة هتعدي. لما تعيش لحظات ضعفك هتلاقي الفترة دي عدت. عملت كبت وقمع لمشاعرك، هتعيش عمرك كله حاسس بحزن واكتئاب، علشان بس رافض ان انت تستسلم ورافض ان انت تحس بالوجع وتواجهه. المشكلة مش في دموعك خالص، المشكلة انك طول الوقت بتحاول تبقى قوي. كل مرة بتحس فيها انك ضعيف افتكر ان ده طبيعي جدا. اي حد بيعترف بضعفه بيتعافى ويتشافى بسرعه. اي حد بيعمل عكس ده حرفيا بيفضل يعاني من اي حاجه، تلاقيه بيتضايق وبيزعل وبيتحول لشخصيه حساسه اوفر، وبينكد على نفسه وبينكد على اللي حواليه. فمن دلوقتي قرر ان انت هتغير طريقه تفكيرك في الاوقات اللي انت بتكون حاسس فيها انك محتاج تضعف عشان ترتاح.